अस्माउन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सय्यिदे कौनैन मुहम्मद सय्यिदे कौनैन मुहम्मद सय्यिदे कौनैन मुहम्मद सय्यिदे कौनैन अंता सय्यिदु सकलैन अंता सय्यिदु सकलैन मुहम्मद सय्यिदे कौनैन मुहम्मद सय्यिदे कौनैन محمد أحمد حميد محمود قاسم عاطف فاتح شاهد حاشر ناصر آمير طيب حافظ متين عادل كامل ظاهر باطن آخر خاتم مامون معلوم مصطفى مجتبى مرتضى سيد قضي حفي يتيم شهيد رؤوف رحيم عزيز أول محمد سيدي الكونين محمد سيدي الكونين أنت سيد ثقلين أنت سيد ثقلين محمد سيدي الكونين محمد سيدي الكونين تهامي حجازي هاشمي الطحي طرزي قرشي مبشر مدلل مصباح سراج منير شفيع مطيع كريم حكيم شهيد مؤمن مدعو جواد محرم مكرم بشير مصدق مطهر خليل مذكر قريب نذير مقتصد شكور مشهود منصور رسول نبي محمد سيدي الكونين محمد سيدي الكونين أنت سيد ثقلين أنت سيد ثقلين محمد سيدي الكونين محمد سيدي الكونين كليم الله حبيب الله صفي الله نجي الله حريص عليكم طه ياسين طاسين حميم عبد الله مكي مدني عربي علام مدثر مزمل حبيب حق نبي حسيب مبين هاد داع شاف ماح ناه منج النبي الرحمة خاتم الرسل خاتم الأنبياء محمد سيد الكونين محمد سيد الكونين محمد سيدي الكونين محمد سيدي الكونين أنت سيد ثقلين أنت سيد ثقلين محمد
सय्यदे कौनैन मोहम्मद सय्यदे कौनैन मोहम्मद सय्यदे कौनैन मोहम्मद सय्यदे कौनैन